السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معكم رغد مأمون في الحلقة 18 من بودكاست أنا سوريا. في الحلقة الماضية تحدثنا عن الوضع الاقتصادي في سوريا وعن نتائج سياسات حافظ الأسد الاقتصادية والخارجية التي أدت إلى انهيار الليرة السورية وتدهور الوضع المعيشي للمواطن السوري الذي تأزم في الثمانينات. أما اليوم فسنتحدث عن أهم العوائل المقربة من حافظ كعائلة مخلوف وشاليش والأسد، كما وسنتحدث عن محاولة انقلاب رفعت الأسد على أخيه حافظ. منذ استيلاء حافظ الأسد على الحكم منح أعوانه ومواليه وأقاربه وأنسبائه مناصب تمنحهم سلطة قوية وصلاحيات تفوق صلاحيات كبار المسؤولين في الحزب والدولة بحجة حماية أمن الرئيس ومساعدته على الإمساك بزمام السلطة، فكانوا فوق القانون ولا يمكن لأحد أن يتجرأ على محاسبتهم أو مساءلتهم. وكانت أفعالهم وقراراتهم نافذة في كل الوزارات، فراحوا يعيثون فساداً في شتى الاتجاهات ويسرقون الأموال الطائلة. عائلة الأسد. شكل آل الأسد فيما بينهم شبكة لا يمكن اختراقها، تتكون من عسكريين ورجال مخابرات وميليشيات، ومن أهم هذه الأسماء جميل الأسد شقيق حافظ، وهو برلماني وقائد لميليشيا، والذي أنشأ مع رفعت الأسد في الثمانينات الشبيحة التي تسيطر على شبكات التهريب المنظمة والمتمركزة في مرفأ اللاذقية. عدنان الأسد كان قائد ميليشيا سرايا الصراع في دمشق. رفعت الأسد وهو الشقيق الأصغر لحافظ الأسد لم يعرف له أي نشاط مهم قبل عام 1963، ولكن وبعد استيلاء حزب البعث على السلطة تم إنشاء دورة للضباط باسم دورة البعث الأولى، والتي ضمت مجموعة من أقارب اللجنة العسكرية الخمسية وأفراد عشائرها وقبائلها ومناطقها، وكان رفعت واحداً ممن ضمتهم هذه الدورة، وقد تخرجوا من الكلية العسكرية بزمن قياسي قصير وشغلوا مباشرة مناصب أمنية وعسكرية حساسة لتغطية نقص أعداد الضباط الذي حدث بسبب التسريحات الكبيرة التي قام بها البعثيون في عام 1966. شارك رفعت الأسد في انقلاب حافظ ولعب دورا رئيسيا في الحياة العسكرية والسياسية في سوريا، حيث تولى رفعت الأسد قيادة سرايا الدفاع، حيث أرسل مجموعة من الضباط إلى قرى الساحل السوري لدعوة الشباب إلى الانضمام للسرايا بعروض مغرية، واستخدم الطائفية كسياسة في التنسيب في سراياه، وانتهج سياسة طائفية استئصالية متشددة. كما أنه ومن جهة أخرى يعد المتهم الأول في العديد من الجرائم الكبرى والمجازر الجماعية التي حدثت في سوريا في ظل حكم حزب البعث، مثل مجزرة حما ومجزرة سجن تدمر. كما أن رفعت الأسد هو صاحب فكرة نزع الحجاب عن رؤوس المحجبات، حيث قامت المظليات بالاعتداء على حجاب النساء في الشوارع في صيف وخريف 1980، مما اضطر حافظ الأسد للاعتذار حينها خوفاً من ردود الفعل. كما وقام رفعت بتشكيل ثروة طائلة من التهريب والسرقات ونهب الاقتصاد السوري، وامتلك الكثير من العقارات، ولم تسلم أموال المساعدات الخليجية بعد حرب تشرين من سرقاته واستثمارها لمشاريعه الخاصة، حيث استولى رفعت على قسم كبير منها ورحى يبني بها قوة عسكرية خاصة به تحولت لتكون قوة في مواجهة حافظ الأسد ذاته.
انقلاب رفعت الأسد على أخيه حافظ. في 13 تشرين الثاني عام 1983 نقل حافظ الأسد إلى مستشفى الشامي بدمشق، حيث وضع تحت العناية المشددة وأمضى عدة أسابيع في المستشفى قبل أن ينقل إلى استراحة له. كان رفعت يعتقد أن مرض حافظ الأسد قد يؤدي إلى وفاته، وبالتالي لا بد من قطع الطريق على الجنرالات الطامحين لوراثته، وأمام باسل الأسد أيضاً الذي كان يهيأ لوراثة العرش. وفي العام 1984 حاول رفعت الأسد السيطرة على سوريا، وعمل على تطويق دمشق تمهيداً للسيطرة عليها، وتصاعد الخلاف بينه وبين شقيقه، وقد تطور الأمر إلى نزاع بين القوات التابعة له والقوات الحكومية، وهدد رفعت بإحراق العاصمة دمشق، إلى أن حافظ الأسد تمكن من احتواء الأمر وقام بإرغام شقيقه على مغادرة سوريا بعد إعطائه مبلغاً كبيراً من المال. تكفل الزعيم الليبي معمر القذافي حينذاك بدفعه بسبب خواء خزينة الدولة من السيولة النقدية المطلوبة، وهكذا نفي رفعت إلى خارج البلاد. عائلة مخلوف. ارتبط كل من حافظ ورفعت بعائلة مخلوف من خلال الزواج، وأنشأت عائلة مخلوف إمبراطورية اقتصادية متداخلة ومترامية الأطراف. ومن أبرز شخصيات العائلة عدنان مخلوف، وهو ابن عم أنيسة زوجة حافظ الأسد، كان قائداً للحرس الجمهوري في عهد حافظ. محمد مخلوف، وهو شقيق أنيسة مخلوف زوجة حافظ، كما كان المستشار المالي السابق له. ابتدأ في العمل موظفاً في شركة الطيران السورية في قسم المحاسبة التجارية، وبعد استيلاء حافظ الأسد على السلطة عين محمد مخلوف مديراً عاماً لمؤسسة التبغي والتنباك في سوريا عام 1972. انطلق محمد مخلوف بالفساد من هذه المؤسسة، وأسس إمبراطورية مالية ضخمة في قطاعات الاتصالات السلكية واللاسلكية وتجارة التجزئة والخدمات المصرفية وتوليد الطاقة والنفط والغاز. عائلة شاليش. شقيقة حافظ الأسد، متزوجة من عائلة شاليش، وينشط أعضاء عائلة شاليش في قطاع السيارات والبناء، كما وشاركوا في مجموعة واسعة من الأنشطة الغير مشروعة بما في ذلك التهريب وغسيل الأموال. ومن أبرز شخصيات العائلة ذو الهمة شاليش، الذي كان من عناصر الحماية الشخصية لحافظ الأسد. ولا بد لنا أن نذكر أن هناك الكثير من الأسماء التي لعبت دورا أساسيا في السيطرة على سوريا ونهب اقتصادها. نذكر منهم علي حيدر، علي دوبة، شفيق فياض، إبراهيم الصافي، مصطفى طلاس، وعبد الحليم خدام. وبهكذا نكون قد استعرضنا في حلقة اليوم أبرز العوائل والأسماء التي اعتمد عليها حافظ الأسد في ترسيخ سيطرته على البلاد مقابل تحقيق المكاسب الاقتصادية لهم واعتلاء مناصب قيادية هامة في الدولة. أشكركم على حسن المتابعة. دمتم في رعاية الله.